هبط شويه هبط رضا شويه هاك لا تقاد مع كتافك هاك زيد شويه واحد شويه بغيت صايب طلع طلع ارتاح ما كنتيش مصايبه رضا ارتاح ارتاح ارتاح. نكون معكم حسناء الدومي سن 29 سنه، استاذه ديال ماده التربيه البدنيه والرياضه، يعني حاصله على دبلوم بيكاف ديال الاتحاد الافريقي لكره القدم، لاعبه سابقه ديال اطلس 05 الفقيه بصالح بالقسم الوطني الاول والقسم الوطني الثاني مع الجمعيه الرياضيه لاهل المربع، وسبق لي لعبت في العصبه ديال البطوله الوطنيه ديال كره القدم النسويه. حسنا في هذه الايام الاخيره وفي هذه اليومين السابقين انتشرت واحد الصوره كالنار في الهاشم، انت والركراكي كيفاش؟ دونك هذيك الصوره خلال الحفل اللي دارته الجامعه في مدينه الرباط، هذاك الحفل دارته باش تسلم لي ديبلوم للمدربين اللي دوزوا واحد الدوره تكوينيه. كان مجموعه ديال المدربين دوزوا الدوره التكوينيه ديال ابرو، ومجموعه ديال المدربات دوزوا دوره تكوينيه ديال البيكاف، وتلاقينا تما، ويعني راه عندي صور مع مجموعه من المدربين ماشي غير وليد الركراكي. ولكن الصوره ديال الركراكي هي اللي خلقت الحاجات، علاش؟ بيان سير حيت الركراكي يعني قدم واحد بطوله كبيره في كاس العالم ديال قطر، وصام على واحد المشوار جيد، يعني اللي خلى ان وليد الركراكي يدخل للقلوب ديال جميع المغاربه، والحمد لله تنتمنوا له التوفيق، وقدموا واحد الصوره عفوا مشرفه لكره القدم المغربيه في كاس العالم ديال قطر. ممكن تقولي لنا شنو اللي داولتوا في الحوار مع وليد فاش خديتوا ديك الصوره؟ شي طريفه او شيء؟ والحوار يعني كان تيشجعنا وقال لنا برافو انكم بديتوا يعني التدريب في هذا السن، كملوا. دونك عطانا نصيحه باش ما نوقفوش عند هاد لي ديبلوم، عطانا نصيحه باش نكملوا ونزيدوا نخدموا ونوصلوا لما هو احسن ان شاء الله. ما قال لكمش ديروا النيه شي حاجه؟ نو هذيك الساعه ما كانتش معروفه الكلمه ديال ديروا النيه، وتعرفات يعني حتى الكاس العالم. يعني الصوره كانت قبل من المونديال؟ كانت قبل من المونديال بشي شهرين ولا 3 شهور تقريبا. دونك خدينا ديك الصوره قبل من المونديال. الكلمه كيف قلت لك ديال ديروا النيه ما تعرفها حتى الكاس العالم في قطر. دولة انباء واخبار متضاربه على انه الاستاذه الكريمه خديتي الاتحاد الفقيه بن صالح كمدربه، يعني في سابقه تاريخ الفقيه بن صالح، شنو ممكن تقولي لنا؟ دونك كيف ما قلت لك انا دوزت مجموعه ديال الدورات التكوينيه. بديت التدريب في سنه 2014. اول دوره تكوينيه درتها ديال الديل للحصول على الدبلوم التدريب الديف في معهد مولاي رشيد سنه 2014. دونك من بعدها سنه 2018 دوزت دبلوم سيكاف مع مجموعه من المدربين. كاول بنت غدوز دبلوم سي، غتحصل على الدبلوم سي ديال التدريب ديال الاتحاد الافريقي لكره القدم، يعني في جهه بني ملا الخنيفره. كنت تقريبا بوحدي اللي بنت مع مجموعه من المدربين اللي لعبوا في البطوله الاحترافيه، القسم الوطني الاول، القسم الوطني الثاني، كمحسن الكويري، حسن الصواري، عثمان السداد، مجموعه من اللاعبين اللي لعبوا الانديه كبيره في المغرب. وفي سنه 2022 يعني استدعت الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم مجموعه ديال المدربات في المغرب، والحمد لله كان الاختيار عليا باش ندوز الدبلوم بيكاف، ونادت علينا الجامعه ودوزنا الحمد لله الدوره. مرت في اجواء يعني جد رائعه، وقدمنا مستوى جيد، وحتى لينا مرتبه يعني مشرفه على صعيد المغرب. واخا بالنسبه شنو الاهداف ديالك مع فريق الاتحاد الفقيه بن صالح؟ وليتي كوتش ديالو، مدرب ديال الفريق. دونك فريق الاتحاد الفقيه بن صالح اللي كيعرف الجميع فريق عريق، وفريق يعني عنده تاريخ قديم. قدم لعابه كبار في البطوله الوطنيه ولا في المنتخب، كالنوري، الزيتوني، الدحاني، كبير، هشام عباس اللي كان في المنتخب الوطني، يعني كان حارس واللائحه طويله. دونك الفريق كيف ما كيعرف الجميع راه تيدي سبوره الترتيب، تعيش واحد المرحله اللي خايبه بزاف. دونك تسلمنا الفريق انا ومجموعه واحد الاطر التقنيه ان شاء الله، ونحاولوا نديروا لو ماكسيموم باش الفريق يخرج من هذه المرحله اللي تيعيش فيها. واش ممكن تقولي لنا يعني النيغوسياسيون الصالير ديالك مع الاتحاد، او شنو هما الاهداف ولا مده العقد؟ دونك انا
دونك كيف قلت لك الماديات ما تيهموش. دونك حنا في البدايه ديال المشوار يعني اهم حاجه دابا ما تيهمونيش الماديات. بغينا يعني هذه خطوه مزيانه كاول مدربه غتسلم فريق ديال الذكور في المغرب. دونك بغيت نديفلوبي المسار المهني ديالي في التدريب. دونك كيف ما قلت لك ما تيهمونيش الماديات. بالنسبه لمده العقد يعني تسلم الفريق الى نهايه الموسم حتى نشوفوا ان شاء الله النتائج ديال الفريق. حنا تنتمناو تكون نتائج ايجابيه ان شاء الله. واش الوضع ديال الفريق بصفه عامه ومازال تيساندوا الاتحاد ياك؟ مازال لحد الساعه راه تيمشيو مع الاتحاد اي فوار. شنو اللي ممكن هو التليفون كيف قلت لك يعني أن فريق الاتحاد الرياضي الفقيه بصالح اللي هو فريق عريق وكبير عنده تاريخ كبير. قلت لك ما تيستحقش هذه المكانه اللي تيتواجد فيها حاليا. دونك لا انا ولا الطاقم التقني ان شاء الله غنديروا كاع اللي في جهدنا باش نحاولوا نخرجوا الفريق من هاد المكانه اللي فيها هو دابا. دونك اللي تنطلب انا هو تنطلب من الجماهير العميريه الالتفاف حول هذا الفريق ونتعاونوا ان شاء الله نديروا اليد في اليد باش نعاونوا هذا الفريق يخرج من هذه المكانه اللي تيحتلها حاليا. واخا ان القسم الوطني الثاني هو ماشي المكانه ديال الفريق الاتحاد الرياضي الفقيه بصالح. دونك الاتحاد الرياضي الفقيه بصالح يعني خاصو يكون في البطوله الاحترافيه ديال القسم الوطني الاول ولما لا القسم الوطني الثاني. دونك راه فريق الاتحاد الرياضي الفقيه بصالح عنده تاريخ كبير خاص حشومه يحتل هذه المكانه. دونك غنتعاونوا لا حنا لا الطاقم التقني لا المكتب المسير لا الجماهير العميريه ان شاء الله ونساندوا الفريق ونوقفوا معاه تيخرج من هذه المرحله اللي تيعاني منها. قبل الاتحاد عندك واحد المهمه مع فريق اولمبيك الفقيه بصالح كيفاش دونك كيف ما كيعرف الجميع انا بديت بمؤطره في مدرسه ديال الاولمبيك. من بعدها اشتغلت مع الاطار الوطني اولمبيك الفقيه بصالح. من بعد اشتغلت مع الاطار الوطني محسن الكويري يعني في الفريق الاول ديال المدرسه اللي تيلعب في القسم الممتاز. الحمد لله تنبصموا على موسم جيد. حققنا نتائج ايجابيه يعني حطينا واحد لوبجيكتيف مع فريق اولمبيك الفقيه بصالح ان نصعدوا هذا الموسم القسم الوطني الثاني هو. من ثم يعني بداو كيعرفوني الناس. دونك الشغل الشاغل ديالي حاليا دابا هو الاتحاد الرياضي الفقيه بصالح نتعاونوا جميع ان شاء الله مع الطاقم التقني ولا المكتب المسير باش نخرجوا الفريق من هذه المكانه اللي تيحتلها دابا. دونك مده العقد درنا الى نهايه الموسم الحالي. بالنسبه للماديات ما غنتكلم ما نقدرش نتكلم لك على الماديات. انا اخر هم ديالي هو الماديات. دونك انا تنحاول نديفلوبي الكارير ديالي في التدريب ان شاء الله. وعندي بزاف ديال الاهداف كنتمنى نوصل لهم في المستقبل. رسالتك للجماهير ديال الاتحاد الفقيه؟ الرساله ديالي لجماهير الاتحاد الرياضي الفقيه بصالح كنبغي نقول لهم يلتفوا حول الفريق يشجعوا يقدموا المسانده اللازمه ونتعاونوا جميعا ان شاء الله نديروا يد في يد لا طاقم تقني لا مكتب مسير عفوا لا جماهير باش نعاونوا الفريق يخرج من هذه المكانه اللي تيعاني فيها حاليا لانه ما تيستحقش هذه المكانه. تيستحق ما احسن. ولو ان القسم يعني واخا نضمنوا البقاء في القسم الوطني الثاني ان الفريق ديال الاتحاد الرياضي الفقيه بصالح ما تيستحقش حتى القسم الوطني الثاني. يعني راه في القديم كان كيف ما قلتي تيخافوا منه فرق كبار كالجيش الملكي الرجاء البيضاوي الوداد. دونك خاصو يرجع للمكانه الطبيعيه ديالو. ممكن نقولوا حسنا يعني فاش خديتي الدبلوم ديالك من الموازاه مع نفس اليوم ديال وليد الركراكي واش ممكن حسنا تقول ديروا النيه راه الاتحاد ان شاء الله في ايادي امين؟ وان شاء الله يعني راه طاقم مزيان كنتمناو من الناس يديروا فينا الثقه وراه غنديروا اكثر ما في جهدنا وان شاء الله نديروا الاسباب والكمال كيبقى لله سبحانه وتعالى. تفضل خويا محسن الكويري تفضل. السلام عليكم. محسن الكويري الصديق ديال حسناء. اشتغلت معنا في مدرسه نادي اولمبيك في بصالح لكره القدم منذ سنين هذه. وهذا الموسم هذا كانت ارجوان ديالي فحسنا الاخلاق حسنا الحين في المستوى العالي. الاتحاد الرياضي الفقيه بن صالح دار انتداب في المستوى لان وراه دايره النيه كما قلتي. راه النيه مباشره هي السيده هذه راه اشتغلت معايا وصديقه ديالي اخلاق عاليه الله يعمرها دار.
تنتمنى لها التوفيق مع الاتحاد الرياضي الفقيه صالح العريق. مهمه جد صعبه، مي حنا كلنا انا كلاعب سابق ديال الاتحاد الرياضي الفقيه صالح غنكونوا وراها وبجنبها، لا هي لا الطاقم التقني ديالها، لان الاتحاد الرياضي الفقيه صالح حشومه وعيب يكون في هذا القسم اصلا. اما دابا راه الناس تشتغل صباح مساء باش يعتقوه من سقوط الاقسام ديال العصبه. تنتمنى لهم التوفيق، لا هي المكتب المسير ديال الاتحاد الرياضي الفقيه صالح، وتنطلب من الناس الداعمين يدعموا هذا الفريق. هذا الفريق راه عطى الشيء الكثير. هذا الفريق هذا راه في الموسم ديال 81 82 راه كلاس الثاني ورا النادي القنيطري. هذا الفريق هذا راه عطى كبير عماري، عطى هشام عباس، راه كانت 40 دار في الفقيه بن صالح، وهشام عباس حارس المنتخب الوطني. والان لان المدينه عامله والمدينه فيها خيرات كثيره، مصانع ديال الحليب، الفوسفات، والناس ما تدعمش هذا الفريق هذا. راه الملعب ما كاينش، راه تيلعبوا المباريات الرسميه في الملعب ديال التدريب، والدعم ديال المجلس البلدي لان البلديه حتى هي فايت، ما كاين والو. وتنطلب من الله ان دوك اللاعبين يتحدوا ورا الطاقم التقني ديال اللي كاين فيه فؤاد عبيده وفيه نبيل طوراس وحسناء الدومي. هادو راه ولاد الفريق ولاد المدينه، ما يمكن الا نشجعوهم ونكونوا بجنبهم. وتنطلب من الجماهير الجميع يأزر هذا الفريق هذا باش يتعتق، لان حشومه وعيب وعار الفريق ينزل العصبه. حنا ما راضينش بالدوزيام هوات عام يطيح العصبه، وتنقول لا طاح العصبه راه غيندافع، لان الان كل شيء بعيد عليه بقى غير يطيح العصبه. الجيش محسن شحال كان الاتحاد دير بحال الجيش الرجاء؟ الجيش الملكي الفقيه بن صالح غلبته لهيه ب2-0. الفقيه بن صالح غلبته هنا. الرجاء البيضاوي الفريق اللي منتصر عليه. يعني الجيش فاش كنت تجي الجيش بتيمومي ديال الفقيه بن صالح غتبغي تلعب تيفكروا كيفاش يربحوا الاتحاد ولا يتعادلوا معاه. والجيش بتيمومي بتيسير بسعد دحان والرجاء البيضاوي الفريق الوحيد اللي من تقريبا تطاس اللي فايزه عليه اكثر هي اتحاد الفقيه بن صالح والطاس في عدد المقابلات ديال الانتصارات. الاتحاد الرياضي الفقيه بن صالح والاتحاد البيضاوي الطاس. تاريخ عريق ما يحشوم على هاد الناس اللي وصلوا هذا الفريق لهذا المستوى هذا. شباب المحمديه بفراس وعسيله 4-0. 4-0 الاتحاد الرياضي الفقيه بن صالح. الوداد البيضاوي بدو الزكي بالعربي احرضان بالنجوم ديالها بسحيته الفقيه بن صالح غلبتها. شاختار دونيستيك ديال اللي كانت تما ديال الشامبيونز ليغ ولا هذه وجات لعبت هنا في الفقيه بن صالح في تيران تراب. الفقيه بن صالح دوزت مدربين كبار من بيتروف من بلغاريا، دوزت بانكي من فرنسا، دوزت اخوان من افارقه، اخوان جزائريين، تاريخ كبير. اللي عطات لعابه كبار دحاني، عطات زوين هداف البطوله الوطنيه، عبد الغني جدي، عطات اكسيتيرا لعابه كبار. وتنطلب من المسؤولين ولا على راسهم السيد عامل الاقليم يدعموا هذا الفريق هذا، راه حشومه وعيب هذا الفريق يبقى يلعب في الاقسام ديال الهواه. ويدعموا حسناء الدومي اول حاجه، يعني قبل الاتحاد دابا حسناء خدات واحد المهمه، يعني نتمنوا لها التوفيق بطبيعه الحال جميعا، يدعموا حسناء الدومي في المهمه الجديده ديالها. هذا الشيء اللي كاين، حنا كلاعبين قدامى غنكونوا وراها، راه واخا راه مرق راه مرونس، واخا راه حنا كاينين قدماء ولا جمهور اللي غيشوف في ان راه عنصر نسوي شد الاتحاد الرياضي الفقيه صالح العريقي، راه حسناء راه في المستوى العالي، راه كفاءه، راه عندها ما يتقال، راه غتعطي شيء كثير للفقيه بن صالح، انتظروها راه جايه، راه ونيتها حسنه، راه حاشا ربي واش يضيعها. تنطلب من جميع القدماء وجميع الجماهير يثيقوا في هذه السيده هذه، لا هي لا عبيده لا نبيل طوراس، راه ان شاء الله غيخرجوا الاتحاد الرياضي الفقيه صالح من هذا النفق المظلم.